غلطانة كلارا، نحن دائما عم نروح بالوقت الغير مناسب. أنا آسفة كثير يا روحي، نسيت نعمل شيء إضراب ضد المدارس يلي حطت برامج التدريس بوقت وجود ابن الصراف أوغلو. صباح الخير عمر. صباح النور. صباح الخير عمر. فرجي، هي أخي جاب لي إياها. واو شو حلوة، أخوك مزوق كثير. وقف لشوف، كأنه السحاب مفتوح. لك شو هاد؟ هي علقانة لأنه في أغراض كتير ما عم تساعهم كلهم. المهم ما عم تتسكر. شكرا كتير، باي. مع السلامة. صاير عندك رفيق جديد. صحيح، لنقول في بعضنا ما عم يقدروا يربوا أصدقاء.